هاي اكو سني وشيعي راحوا للمعارض، اشتروا كيات بالاقساط، فاخذ كل واحد كية بالاقساط وطلعوا. ورا فترة تلاقوا: ها يا بش، اخبارك، امورك؟ والله الشيعي سأل السني، قال له: ها بشرني، شلون وضعك؟ فكيت الاقساط؟ قال له: لا والله، لا فكيتن ولا ابد، بعد ماكو شغل ماكو. قال له: انت بشر. السني سأل الشيعي، قال له: انت بشر، فكيت الاقساط؟ قال له: والله انا فكيت الاقساط، اشتريت كيات اثنين بعد. قال له: شلون؟ قال له: والله انا اشتغل على الزوار، جرح الامام الحسين، وفاة الامام الحسين، جرح امام علي، وفاته، وفاة الكاظم، وفاة عباس ابو فاضل. والله السني سمع كلامه للشيعي وطلع. وين راح؟ لابو حنيفة. وقف يم ابو حنيفة شهر، شهرين، ثلاثة، ماكو شغل ماكو. التفت على ابو حنيفة، قال له: رب القواد، لا مجروح، لا مصوب، لا مضروب طلقة، لا مستشهد، امام الكلب دافع بدل خما.